ويا الجماعة. شوف وين وين بطل. يا بطل تعال. شوفوا اللعبة يا أبا. يا جماعة شو بطل يا أبا. بطل الثاني والبطل الخامس. شوفوا شو شنو هذا؟ تعال جوجو، جوجو تعالي جوجو. وين وين؟ شنو؟ تعال. تعال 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 جوجو تعالي. بيك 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 بيك. أوه. شوفوا شوفوا الجمال. هذا شو يسوي وياه؟ شوفوا ياكلون سوا. ذول يلعبون لعبة. شوفوا شوفوا يا جماعة شوفوا. يابا يلعبون. وي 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 وي. اجت بطة بطة تعال تعالي بطة تعالي. اجت جوجو جوجو. بطة مالتي كلب ابن الكلب. لا هذا يلعب ويا ماما، هذا يلعب ويا صديقة ماما. والله هذا شوفوا شوفوا يا وخروا خر. اجت هذا اكبر واحد. تعال تعال منا جوجو ومنا جراوة ومنا كلاب ومنا هذا. تعال شوفوا يا جماعة ايش قد كبيرة هذا، باوى يأكل من رأس الشجر يعني. شوفوا، وهذه الجراوة قام يلعبون 24 ساعة ويا ماما ويا أصدقاء ماما. نعم. والناعمة اجت علينا وشوفوا قام يباوع على الجراوة ويقول شنو هاي الصغار، يعني كل واحد بقد قدمي يعني يقول. والجراوة هم يباوعون علي. وهسه شوفوا الأسود باوع، أبو السودة قام تباوع عليه. وهذا كلب هم تباوع عليه. شوفوا شوفوا يا جماعة، شوفوا، والصغار هسه شافوه وخافوا. ايش ايش. شكرا لمتابعتكم الى النهاية، واذا عجبكم الفيديو لا تنسوا like والاشتراك ودق الجرس، واكتبوا رأيكم بالتعليقات. مع السلامة. نعم، نعامة شافت شارع مسدود ورجعت.